السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم جميعا. إن شاء الله زي ما اتفقنا النهاردة هنبدأ نتكلم على بعض المعدات الأساسية في جوجل شيتس، لكن هوريكم حاجة بسيطة سريعة. في الفايل اللي كنا شغالين فيه هنفتح الفايل. احنا دلوقتي لو بعد ما خلصنا شغل وحابين نعمل طباعة للجدول ممكن نطبعه كبي دي اف فايل، او ممكن نطبعه لو احنا متوصلين على برينتر نطبعه برينتر، أو ممكن نحفظه كاكسل شيت يشتغل على برنامج اكسل. فده احنا بنعمله لو عايزين طباعة عادية على طول بندوس كنترول بي، بيظهر عندي الجدول بتاعي. لكن انا مش هشتغل بكنترول بي، انا هروح لكلمة فايل في التول بار فوق، هقول له هروح لداونلود، هيظهر لي الاختيارات بتاعتي. انا عندي اول اختيار ان انا احفظه كمايكروسوفت اكسل، او احفظه على اوبن دوكيمنت، ده بيشتغل على برامج زي الليبري اوفيس بي دي اف، او احفظه اتش تي ام ال، او احفظه سي اس في، ده برضه بيشتغل على الاكسل، او تاب سيبريتد فاليوز، برضو ده بيبقى بدل كوما بتبقى الفواصل تاب، مسافات ما بين الكلام. طبعا احنا اللي يهمنا اهم حاجه بنشتغل بيها ان انا احفظه كمايكروسوفت اكسل او احفظه كبي دي اف. فانا هروح للاختيار بتاع الحفظ كبي دي اف، هنلاحظ هنا ان الجدول بتاعي انا كبرت شويه الصوره. هلاحظ ان الجدول هنا ظاهر فيه الخطوط اللي هي بتاعت حدود الخلايا، انا مش عايزها طبعا، فدي بلغيها منين؟ انا اول حاجه هنا بيقول لي هو اول اختيار ان هو هيعمل اكسبورت، او تبقى يعني انه هيعمله بي دي اف للكرنت شيت. انا عايز فعلا الكرنت شيت، مقاس الورقه ان هو A4. انا مختار ان هو ممكن نختار اللي هو يكون الورقه بالعرض، لاندسكيب او بورتريت. هنلاحظ ان الورقه اصلا ما بتقضيش الجدول بتاعي لان الجدول بتاعي عريض. فانا ممكن بعمل ايه؟ بحاول ان انا اغير المارجن، ممكن اخليها نارو، برضو مش مقضيه. فانا ساعتها بحتاج ان انا اخلي الورقه بالعرض، اخليها لاندسكيب. تمام، برضو كده في عمود ناقص عندي هنا مش ظاهر، فانا بختار ان هو السكيل يبقى فيت تو ويدث. كده ظهر عندي الجدول بتاعي كله. الملاحظه هنا ان انا شلت الاختيارات اللي في فورماتنج علشان يلغي الحدود بتاعه الخلايا. لو انا دوست عليها تاني عشان تشوفوها، كده الحدود الخلايا ظاهره. طبعا انا مش عايز كده، لو طبعت حتى شكلها مش هيكون كويس، فانا بلغيها وبلغي النوتس. تمام. انا باجي هنا لو انا عايز اضيف تحت رقم الصفحه، فانا بقول له اظهر البيج نمبر، بحيث انه يبقى عندي ظاهر صفحه واحد، هنا ظاهر صفحه اتنين، هنا ظاهر صفحه تلاته. تمام. لو انا عايز التاريخ بختار current date، بيظهر لي التاريخ على الشمال في كل ورقه. هنا في برضو اختيار مهم جدا اللي هو ريبيت فروزن روز. ريبيت فروزن روز ده بيكرر، لو تفتكروا ان احنا كنا عاملين من اول الهيدر بتاع الجدول واي حاجه فوقه، ده معمول لها فريز بحيث انها تبقى ظاهره باستمرار حتى لو انا بعمل سكرول داون للجدول. فهوريكم لو شلناها ايه اللي هيحصل الاختيار ده. هنا اول ورقه دي ظاهر فيها عنوان الجدول ورأس الجدول والتوتال اللي احنا كنا عاملينه. لما اجي انزل على الورقه اللي بعديها، رأس الجدول مش ظاهر ولا العنوان بتاع الجدول اللي كنا عاملينه. فطبعا انا بفضل دايما ان انا لما اكون الجداول كبيره وعايز اطبع كذا ورقه، ان انا احدد اشغل الاختيار بتاع ريبيت فروزن روز. ده بيخلي لي كل ورقه ظاهر فيها اي صفوف فوق الفريز، هي ظاهره في كل ورقه، بيبقى البيان واضح ده بتاع ايه. تمام.
وبقول له اكسبورت، بيعمل داونلود للبي دي اف. بس عمل داونلود للبي دي اف اوتوماتيك عندنا في الفايرفوكس. بيفتح لي، بيقول لي ان هو عمل تنزيل للملف، وبيفتح لي الملف هو بي دي اف. ده كده الشكل النهائي للملف. يعني دي كانت حاجة سريعة حبيت اوريها لكم. هنرجع تاني بقى للفايل بتاعنا عشان نبدأ ان شاء الله في المعادلات. انا هاجي اضيف شيت زي ما عملنا قبل كده. فتح لي شيت سماه شيت 3. انا لو عايز احرك الشيت ده اخليه مش في النص ما بين البرودكشن داتا والرينج اللي احنا كنا شغالين فيهم، انا بدوس على كلمة شيت وافضل دايس واتحرك يمين واشيل ايدي، فهو كده بقى اخر شيت. النهارده ان شاء الله هنتكلم على المعادلات. ف مبدئيا كده هنتكلم على ازاي بيتم الحساب في جوجل شيت. لو انا بعمل عمليات حسابيه عاديه بتبقى بيحسبها بيشتغل فيها ازاي. انا مجرد ما بدوس ايكوال بيبدا يشتغل كانه آلة حاسبه، لكن في اولويات في عمليه الحساب. يعني انا لو قلت له 2 زائد 3 طبعا 5 مضروبه في 4، هو دلوقتي كتب لي الناتج فوق اهو ان هو هيكون 14. يعني لو دوست انتر الاقيه كتب الناتج 14، لكن خلينا نحسبها مع بعض. لو قلنا 2 زائد 3 ب5، 5 لو ضربناها في 4 المفروض يطلع 20، لان في اولويات في الحساب. اولويات الحساب دي هو بيبدا يحسب الاول اي حاجه ما بين اقواس، يليها لو في رقم اس مرفوع لاس حاجه تانية. لو 2 اس 3 مثلا بيبدا يحسب ال 2 اس 3 بعد الاقواس. بعد كده بيبدا يحسب عمليات الضرب والقسمه. بعد كده يبدا يحسب عمليات الجمع والطرح. يعني لو جيت هنا حطيت اقواس، لو حطيت الاتنين زائد 3 ما بين اقواس هلاقي الناتج زي ما احنا كنا متوقعينه بقى 20، لانه هو حسب الاول العمليه اللي ما بين الاقواس وبعد كده ضرب في 4. لو انا جيت قسمت على 3 او على 2 وشلت الاقواس برضو هلاقيه حسبها لي 8، ان هو دلوقتي حاليا عمل ايه؟ ضرب التلاتة في الأربعة 12 على 2 بقت 6، بعد كده جمع عليها الاتنين الأولانية خالص فبقت 8. طيب لو أنا جيت هنا خليت 2 أس 2 زائد 3 في 4، خليت ال4 أس 2 برضو، تمام. وحطيت 3 ضرب 4 في أقواس، هو هنا دلوقتي طلع ناتج 76. ده جايبه منين؟ هو بدأ يحسب الأول الأقواس، حسب 3 في 4 في الأقواس، 3 في 4 ب 12. بعد كده بيبدأ يحسب الأس، فهو حسب 3 في 4 أس 2، 12 في 12 ب 144. بعد كده قسم على الاتنين عمليات القسمة قبل الجمع، قسم على الاتنين يبقى 72. وبعد كده عندنا 2 أس 2 اللي هي ب4، يبقى عندنا الناتج الإجمالي 76. يبقى احنا كده عرفنا ان الأولويات الأقواس، يليها الأس، يليها الضرب والقسمة، يليها الجمع والطرح. تمام. طيب دي كانت مقدمة سريعة عن العمليات الحسابية بتتم ازاي في جوجل شيتس.
دلوقتي ان شاء الله هنتكلم على المعادلات الاساسيه. الاول هندخل شويه بيانات سريعه، هندخل شويه اسماء. اي اسماء طبعا. ندخل قصادها ارقام عشوائيه طبعا. ندخل هنا ارقام تانية، عمود تاني ارقام. تمام، هي ارقام عشوائيه. هاجي هنا هنبدا بمعادله صم. طيب معادله الصم دي اول حاجه بنبتدي نكتب ايكوال كالعاده، نقول له صم. انا دوست انتر اول ما هو قال لي صم، فهو بدا يفتح لي يكمل لي المعادله. هنلاحظ ان هو ما جمعش العمود اللي فوقها، لان هو المفروض ان الصم تشتغل على الارقام، لكن انا هخليه يجمع العمود اللي فوقها عشان اوريك هو هيعمل ايه. هو اعتبرها ان مفيش ارقام، واعتبر ان الاجمالي بتاع الاسامي زيرو. طيب لو جيت نسخت نفس المعادله واتحركت سهم يمين، رحت للخليه اللي بعديها وعملت شيفت، دوست سهم يمين، وقلت له كنترول في، فهو نسخ لي المعادله بقت نفس المعادله صم، ولكن دلوقتي لو دوست انتر هو دلوقتي جامع العمود ده، ولو رحت للخليه دي دوست انتر هو جامع العمود ده. فهو هنا كده دي معادله صم، بيجمع لي، بقول له اجمع لي العمود فهو بيجمع لي العمود. طيب لو انا عايز اجمع اكتر من عمود مع بعض، هقول له صم ايكوال صم SUM، وبعدين ندوس انتر، وعلى طول بيقول لي انت يعني حدد لي انا عايز اجمع ايه. فانا بتحرك بالاسهم، ممكن بحدد اول عمود واعمل كوما واطلع تاني، احدد تاني عمود، بتحرك بالاسهم واختار. انا طبعا عشان اختار ممكن بختار وانا دايس شيفت وانزل لتحت، بيختار الاعمده. لو دوست انتر كده جمع لي اجمالي العمودين كلهم في مره واحده. نلاحظ ان هو نفس الاجمالي طبعا بتاع الاجمالات اللي احنا كنا عاملينها لكل عمود لوحده. فدي معادله صم، معادله بسيطه جدا. طيب لو عايز اتكلم على معادله افريج اللي هي المتوسط، برضه هقول له افريج ايكوال تو افريج. مجرد ما ببدا اكتبها ظهرت، بس هي مش اول واحده، هي تاني واحده، فبنزل بالسهم وادوس انتر. برضو طالب ان انا احدد الفاليو اللي انا عايز اجمعها، فانا هختار الاسامي نشوف هيعمل ايه. قال لي ايرور. ليه قال لي ايرور؟ ان قال لي ان هو دلوقتي عشان يعمل متوسط فهو المفروض ياخد رقم ويقسمه على العدد، فهو بالنسبه له دول ما لهمش عدد، يعني هو العدد بتاعهم زيرو، هو بيعتبر ان هو مجموعهم زيرو، فلما بيقسم على زيرو فيبقى بيديله ايرور. تمام. لو جيت اكرر نفس الطريقه اقول له كنترول سي، واروح للخليه اللي بعديها واعمل شيفت وادوس سهم يمين واقول له كنترول في، جاب لي كده المتوسط بتاع كل عمود. يعني متوسط العمود ده هو 22 و14%. على فكره انا هو هنا بيحط الاجمالي. انا لو دوست على السهم الصغير اللي جنب الرقم هيفتح لي اختيارات، لو دوست افريج هلاقي نفس الرقم اللي هو طالع هنا. تمام. برضه نفس الطريقه انا لو حددتهم هيكتب لي نفس الافريج ده. برضه لو عايز اعمل افريج لكذا عمود
equal to average. برضو انا ممكن لو هو العمودين جنب بعض انا ممكن اروح احدد العمودين مره واحده، اقول له انتر. هي نفس الطريقه، نفس النتيجه لو قلت له equal to average ورحت حددت العمود الاولاني وبعد كده عملت كوما وبعد كده رحت حددت العمود الثاني. هي طبعا لو الاعمده جنب بعض انا ممكن احدد كل الاعمده مره واحده، لو الاعمده بعيده عن بعض انا هستخدم الكوما. لو انا عايز اجمع عمودين يكونوا في فرق ما بينهم ما يكونوش جنب بعض زي دول فانا بستخدم الكوما عشان احدد كل عمود. لو عايز اروح في معادله كمان اسمها كاونت. برضو هقول له equal count، هطلع احدد بالاسهم الاسامي، ادوس انتر. هلاحظ ان أنا المفروض ان هو يعد لي الاسامي بس هو ما عدهاش. انا هقول لكم ليه دلوقتي. هو كتبها لي صفر، هنسخ المعادله. هو طبعا هنا عمل كاونت للاعداد وفعلا هم 7 اعداد وهنا 7 اعداد. بنفس الطريقه لو عملت كاونت وحددت العمودين مع بعض هيقول لي الاجمالي 14 رقم. طيب لو انا عايز اجمع حاجه زي الاسامي بجمعها ازاي؟ في معادله تانية اسمها كاونت ايه. خلاص انا بكتب هنا كاونت، طبعا لازم ما انساش ايكوال كاونت. تاني واحده ظهرت لي اللي هي كاونت ايه، فانا هدوس عليها هو اوتوماتيك راح محدد لي العمود. هدوس تاب هو عدل لي الاسامي طبعا 7. لو نسخت المعادله وبرضو نسختها في الخانتين اللي جنبيها برضو حسب لي ال7. فكده عرفنا ان معادله كاونت بتعمل بتعد الارقام فقط. معادله كاونت ايه بتعد اي حاجه في الخليه طالما الخليه فيها بيان بيعدها سواء رقم او كتابه عاديه. طبعا برضه بنفس الطريقه كاونت ايه، اروح احدد العمود الاولاني واقول له كوما واحدد العمود الثاني 14. طبعا انا هنا ممكن احدد العمود الثالث اللي هو اللي انا عندي الاسامي برضو. لو حددت الاسامي كمان كده هو جمع كل البيانات اللي في الرينج ده يطلعوا 21. تمام. عندي معادلة من اللي هي مينيمم، اقول له ايكوال من، دوس انتر. لو جيت اشوف هتعمل ايه مع الاسامي 0، الاسامي مفيش مينيمم ولا ماكسيموم. هنسخها هنا طبعا جاب لي اقل رقم في العمود ده اللي هو 15 وهنا جاب لي اقل رقم في العمود ده اللي هو 25. طيب لو انا طبعا حددت العمودين مع بعض هيجيب لي او الثلاث اعمده حتى هيجيب لي ان اقل رقم هو 15 من. لو انا حددت 3 اعمده كلهم مع بعض طبعا هكتب لي اقل رقم 15 اللي هو اقل رقم في الاسامي معتبره صفر. اخذ اقل رقم في مجموعه الارقام ماكس. معادله ماكس طبعا متوقعين نفس النتيجه equal to max. هطلع احدد الاسامي برضو ادي 0. هنسخن طبعا هنا جاب لي 30 اللي هو اعلى رقم في المجموعه دي وهنا كتب لي 50 اللي هو اعلى رقم في المجموعه دي. وكذلك لو قلت ماكس للرينج كله هيقول لي 50.
تمام. دي كان شرح سريع للمعادلات الأساسية اللي بنستخدمها في جوجل شيتس. هي صم الإجمالي، افريج اللي هي متوسط، كاونت بيعد لي عدد الأرقام كام في الرينج، كاونت ايه بيعد لي أي خلايا فيها بيان، المينيموم بيجيب لي أقل رقم، الماكسيموم بيجيب لي أعلى رقم. طيب في حاجة أخيرة إن شاء الله قبل ما نختم فيديو النهاردة. في الموقع بتاع جوجل شيتس موقع فيه لستة بجميع المعادلات اللي موجودة في جوجل شيتس، اللي عايز يرجع له يرجع له. لو عايز يجيب أي بيانات عن أي معادلة، ده الموقع بتاع جوجل. إن شاء الله هحط لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. تقدر تبحث، تعمل فلتر، لو كتبت اسم المعادلة تقريبا أو حاجة ممكن توصل لها. تقدر تعمل تحديد، انت عايز تشوف معادلات ليها علاقة بالتاريخ، معادلات انجينيرنج، معادلات فلتر، معادلات حسابية، فاينانشال، انواع كتير. فده الموقع اللي يحب يرجع له ان شاء الله يلاقي ان شاء الله اللينك في صندوق الوصف. بإذن الله الفيديو الجاي ان شاء الله هنكمل كلام على برضو معادلات تانية من المعادلات الأساسية اللي بنستخدمها في جوجل شيت. وأتمنى لو كان الفيديو أفادكم تعملوا لايك وسبسكرايب. وإن شاء الله لو في أي تعليقات أو أي أسئلة تكتبها لي في التعليقات. نشوفكم على خير إن شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم.